هو حنين وقلبه على ولاده، وني هو عليه الضغوطات بزاف. فاش تقول لك علاش ماما ما بغاوش يقريوني، تنقولها حيت انت ما عندكش عقد الازدياد. اللهم لك الحمد، سمعت لاضيين فرحت. نتحمل، انا محمله النتيجه، انا خلصتها باش نتحمل. السلام عليكم، انا يا اختكم ناديه اللي جيت عندكم وجايه عندكم بقلبي، وحيت نتوما تشوفوني وتتبعوني وانا جيت دابا فرحانه ليكم، جايبه لكم شي اخبار فرحانه. الحمد لله، اللهم لك الحمد. انا هي ناديه اللي نصب عليا السيد وجاب لي العدول وولد معايا جوج وليدات ونقرهم والحمد لله. اركا غير مزور وقاصيت هذه 4 سنين وانا تنقاصي الحمد لله، وهذيك القاصيه ديالي خرجت لي بواحد النتيجه زوينه الحمد لله. اللهم لك الحمد، قاصيت وتسبيت وتهددت وما خلاو ما داروا ليا وتصوروا وتعايرت ما خلاوش. وني الحمد لله صبرت انا لهاد المعاناه، صبرت ليهم وجلست بالجوع. والمهم اي حاجه اي حاجه في هاد 4 سنين دوزتها، كاع الحاجه اللي مقاسيه دوزتها والحمد لله. اللهم لك الحمد، انا فرحانه اليوم فرحانه بزاف، وجيت نقول لكم هاد الخبار اللي نتوما تتبعوني وتتعرفوا ناديه من سيدي بوزكري. وبالله انا راه هاد السيد بغيت نقول لكم، هاد السيد راه ما عمر نصبت عليه وما عمر غادي نصب عليه، والله مالك الحمد. مهم دازت عندي واحد الجلسه د المحكمه وتحكمات بالله بلاضيين والحمد لله. اللهم لك الحمد، سمعت لاضيين فرحت، حيت داك هو داك هي الفرصه اللي بغيت انا. الحمد لله نصراتني المحكمه والقضاء على الحق يا ربي، وداروا لي لاضيين، وهذيك هي اللي كنت تنحل الشرجم في داري وتنطلب الله، تنقول يا ربي ما تخليش الظالم على المظلوم. ثلاثه د الوليدات، لا جوج دياولو وحده ماشي بنته، جوج وليدات ولد وبنت، تشد في الحبس ودوز الحبس، دوز عام د الحبس والو ما طلبوا مني. قلت لك اخويا عمرني ما عمرش بحال دوك الناس اللي ما بغاوش يديروا مراقبه، والبنت ضاعت ليا عام ديال القرايه دابا عام، مشيت ندخلها قالوا لي خصها عقد لي زياد، وهي مازال شاده بنتي. فاش تقول لك علاش ماما ما بغاوش يقريوني، تنقولها حيت انت ما عندكش عقد لي زياد. تتقول لي علاش ماما، وانا راه بابا تنقول، تتقول لي بابا راه نكرني في مازال شاده ديك نكرني في المحكمه، مازال بين عيني هذيك البنت مازال بين عينيها. المهم تحكمات لي بلاضيين والحمد لله، اللهم لك الحمد. وخا هكاك دوز الحبس وتنعرفو هو، شوف تنعرفو مزيان حيت عشترت معاه، هو حنين وقلبو على ولادو. وني هو عليه الضغوطات بزاف، هو تيضغط بزاف من جهه خوه، من جهه مو، من جهه مرتو، من جهه بزاف ما لقى ما يدير، تي غادي معاهم في ديك. وما هو كنت شوف فاش كان عايش معايا كان تيبغي بنتو بزاف، تيبغي بنتو تيبغيني وتيبغي بنتو وتيبغي عائلتو. وني الضغطات اللي جات عليه خلاه يقول ماشي ولادي، وانا بغيت نثبت لمو بالله ولادو، بالله ولادو والخوه كلشي عارفهم ولادو. اي هما تيديروا ديك راهم ماشي ولادو، ولاد الحرام، ولاد هكا ولاد هكا. تضرني بزاف وضرتني وقاسيت عليها ومرت عليها، وجاني الاعصاب وجاوني النفس، واش نقول لك وليت عصبيه على هاد الهضره. وهذيك هي اللي جعلتني فاش خرجت لي لاضيين مشيت تكلفت وتسلفت وعاونوني الناس وهكا، وباش خلصت لاضيين، خلصتها، خلصت لاضيين باش نثبت ونحيد ديك الحقره اللي كانوا تيحقروني وتيخرجوا وتيقولوا اولاد الحرام الدايره الفعله ليا ولولادي. وهكاك ما واخا قالوا لي خصك تخلصي لاضيين، خلصتها، مشيت فرحانه وتسلفت وبعت حوايجي وباش ندير لولادي لاضيين، وباش نثبت النسب دولادي ونثبت الناس اللي كنت نهار الاول اللي هدرت وقلت لهم راه ولادو، نثبت الناس بالله. هاد السيد اللي تيقولوا هما اللي قالوا راه تتنصب علينا نصبه علينا، وهذه بغيت نثبت للعالم ونثبت لوليداتي فاش يكبروا، ونثبت ليه نثبت لوالديه، واخا عارفين هما كل شيء
بالله راهم ولادو خضر الحمد لله اللهم لك الحمد. قلت بجهد سيدي ربي وتنطلب الله تنقول يا ربي ما تحرمنيش من هذه الفرحه لوليداتي ولا بغات تجي الموت تجي. هذه هي اللي فرحت بزاف والقضاء تنشكرهم بزاف اللي تنصروا قضاء النزيء تنشكرهم بزاف وتنشكر تيستمعوا عطوني حقي ومشاو عطوني بالله السيد لا بغى لاضيين عطوني ديك لاضيين هي اللي فرحاتني. تصور كيما بغات تكون النتيجه دابا نتحمل انا محمله النتيجه انا خلصتها باش نتحمل انا خلصتها باش نتحمل نتيجه ولادي باش نتبدلوا بالله ولادو والا خرجت له ماشي ولادو انا تنتحمل وكما تنقولها تندخل المحكمه وتنقول لهم سعاده القاضي سعاده الا مشاو هاد الولاد ما كانوش ولادو حكم عليا باللي بغيتي. انا تنقول هاد المعاناه ديال 4 سنين وما انا تنعاني واني الحمد لله اللهم لك الحمد تنقول شكرا للبوليس للجدارميه العون هادوك سميتهم العون القضائي الله يجعل ربي سهل عليهم. انا راه فرحانه بواحد هكا اي واحد دا الملف ديالي هو هذاك والملف تصنتوا له بالدقيقه لا والو لا والو حيت يهددني حيت كان تيهددني خوه بزاف المحكمه اللي عطاتني لاضيين اي واحد تصنت ليا تنشكرو ان شاء الله انا اللي تخرج لاضيين ان شاء الله يا ربي نولي عندكم ان شاء الله.